اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. ابا يروح ليا هنا، هذه فيها حزام، فيها قال لكم موتور ورباطه زينة، قال لكم موتور وباطه suspension صلاة النبي. موتور قال لك راني معاودو، و série تاع roue جديد، عطاو له 40 مليون هنا اليوم عطاو له 40. فيها حزام على برا، الضرب l'accident قال لكم بال garantie، سطحه ما فيهاش، طاسوات l'arrière معاودين، قال لكم مش معاودين d'origine. هاي صاروا هازين لاباس بها تاع زوالي. افتح الله يفتح عليك. قرعه الغاز جديدة، ها طاسوات l'arrière مش معاودين، عطاو له 40 والبيع راه قريب ماهوش بعيد. ها هاتي رقم الهاتف 06 06 59 59 55 55 79 79 95. راك فوق السنة. هاي يا ربي يحفظكم ان شاء الله. واو السير اخضر، اضرب هالاخضر. الله يربح. الله يربح.